هذا هو الخبز تاع النخاله اللي حضرته، اللي يتباع في المخابز، يعني مخدوم غير بالنخاله والفرينه هذيك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نحضر لكم خبز هذاك اللي تشروه عند صحاب ال boulanger، يعني الخبز تاع النخاله. غادي نستحق 600 غرام تاع فرينه، 200 غرام تاع فرينه تاع النخاله، حبه بيض، 100 غرام تاع زيت، زوج مغارف تاع سكر، قرصة تاع ملح. donc نضيف فرينه تاع النخاله 200 غرام و 600 غرام تاع فرينه. دوك نضيف الحبة تاع البيض ومغرفه تاع خضار، وندير الماء يكون بارد، يعني الماء نجيبو من الثلاجة، ما نديش الماء تاع الحنفية. نضيف نص كاس تاع الزيت، ضفت الملح، ضفت السكر، وضفت الحبة تاع البيض. صح. وغادي ندير دروك نضيف 400 غرام تاع ماء، ونضيف دروك الخماره. دوك نضيف الخماره. و 400 غرام تاع ماء. بسم الله. دروك راني عجنتها مليح بال pétrin، ونخليها دروك تزيد تتخمر، ومن بعدها دوك نقطعها كريسات. هذا هو الخبز تاع النخاله اللي حضرته، اللي يتباع في المخابز، يعني مخدوم غير بالنخاله والفرينه هذيك.